السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الأفاضل، السادة الأساتذة الأجلاء في جروب النحالون المحترفين، حياكم الله وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. ودائما هذه الفترة كلما سنحت الفرصة أن نلتقي بكم نقول لكم كل عام وأنتم بخير، بمناسبة هطول الأمطار في مناطقنا وفي بلاد الشام وفي غالب المنطقة العربية، وبمناسبة بداية انطلاقة ربيعية جديدة بالنسبة للنحل. فنتمنى لكم دوما الخير والصحة والعافية والبركة. اخواني الافاضل، نشكر الاخوة المدراء المشرفين بهذا الجروب الطيب، الاخ محمد الجراح، الاخ علي ابو الفضل، الاخوة جميعا، والشكر موصول لكافة الاخوة هنا، من مبتدئ لمحترف لأستاذ أكاديمي، كلكم لكم الاحترام والتقدير. لقد تفضلتم مشكورين جميعا في نقاش يخص تربية الملكات. موضوع الملكات موضوع شائك، ومهما نتحدث فيه لا يسعنا الوقت أن نتحدث أو نغطيه أو نعطي كافة جوانب تربية الملكات، لكن نحاول نتطرق في عجالة في موضوع تربية الملكات، كون نحن اليوم 24 من شهر آذار، مارس الشهر الثالث 2022. وإن شاء الله تعالى حسب التكهنات الجوية والأرصاد تقول أن هناك اعتدال في درجات الحرارة من بداية الأسبوع القادم، وطبعا هذا الاعتدال سيصاحبه نشاط في المناحل، وبالتالي يكون الإخوة في المناحل من لديه رغبة في عمل تقسيمات، من لديه رغبة في تبديل ملكات، في تربية ملكات. هذا الأمر يعني مهم في بداية الانطلاقة الربيعية، فإن شاء الله تعالى نتطرق في موضوع تربية الملكات وما يخص تربية الملكات. فعندما نتحدث عن تربية الملكات، وكما جرت العادة عند الإخوة في هذه المنتديات، يركزون دوما على كيفية نقل اليرقات، كيفية زراعة الملكات، كيفية استخدام جهاز جنتر، الخلية البادئة، الخلية المتممة، البيوت الملكية، حامل الكويسات، هذه الأمور. لكن هناك محاور يعني مهمة جدا في تربية الملكات. أول محور وهو ما قبل تربية الملكات. هل هناك شيء قبل تربية الملكات؟ نعم، هناك قبل تربية الملكات. فنجد أنفسنا أمام عدة محاور. محور ما قبل تربية الملكات، محور تربية الملكات، محور كيفية توجيه اليرقة لإنتاج ملكة. فبالتالي عندما نتطرق إلى المحور الأول وهو قبل تربية الملكات، ما هي الملكة التي نريد أن نربي منها ملكات؟ هل تمتاز بجودة عالية من حيث السلوك والأداء؟ وعندما نقول تمتاز نقصد هنا الامتياز والجودة في أنسالها، سواء كان من العاملات أو كان من الذكور أيضا. فهذه الجودة تمتاز في سلوك أنسالها من حيث الهدوء، جماعة للعسل، مقاومة للأمراض، بناءة للشمع، مبكرة في السروح، تتأخر لآخر لحظة في النهار في سروحها، تنطلق انطلاقة ربيعية جيدة، كل الحضنة لديها حضنة غزيرة ليست حضنة مبعثرة. فهناك أمور كثيرة جدا. دوما أي إنسان يريد عمل مشروع لابد أن يكون لديه خطة لهذا الأمر، معرفة هذه الملكات. طيب، وعندما نتحدث عن هذه الملكات، هل مع المعرفة عن هذه الملكات هي تكفي فقط؟ أين نصفها الآخر؟ أين شريكها؟ فنجد أن الشريك الآخر قد لا يأخذ حقه في الحديث أو إبراز الدور الهام في الشريك الآخر للملكة، وهو الذكر. كما ثبت علميا أن الذكر يورث مناصفة للأنسال بينه وبين الملكة. فبالتالي سلوك الذكور التي تشارك في التلقيح لها دور، مواصفات الذكور التي تشارك في التلقيح التي أعدت لتلقيح هذه الملكات أيضا لها مواصفات. فإذا أردنا أن تكون الأمور في المسار الصحيح عند تربية الملكات، أول شيء الركيزة الأساسية وهي الأصول.
الأصول في الملكات والأصول في الذكور، لا بد أن تكون هذه الأصول منتخبة انتخاب لزمن طويل، ل5 سنوات، ل10 سنوات، طيلة حياتنا ونحن نربي في النحل خاضعين لموضوع الانتقاء والانتخاب. إذن قبل تربية الملكات لابد يكون عندي ركيزة أساسية أعتمد عليها في عملية الاستكثار الممنهج والمعقلن داخل طوائف المنحل. ليس فقط هو مجرد قرار مفاجئ أقول أنا قررت بعد أسبوع أربي ملكات. على أي أساس تربي ملكات يا أبو أنس؟ ما هي المقومات التي موجودة لديك؟ ما هي الإمكانيات الموجودة لديك في جانب الأصول؟ هل لديك ملكات منتخبة تقوم بالتربية منها؟ هل لديك ذكور أيضا منتخبة تكون مهيئة لتلقيح الملكات بعد فقسها؟ فإذا هذا هو الأساس. ثم بعد ذلك نتطرق إلى المحاور الأخرى التي تلي المحور الأول، وهو محور التربية. يعني المحور الأول يتضمن عندي الأصل والفصل لهذه الملكات والذكور. محور التربية أيضا له مقومات ومواقيت وضوابط. يعني فإذا له مقومات وتوقيت وضوابط. هل في أي وقت أقوم بتربية ملكات؟ هل بأي كثافة نحلية أقوم بتربية ملكات؟ هل بأي مناخ أربي ملكات؟ لا طبعا. فبالتالي تربية الملكات تكون في فترة نشاط النحل، في فترة تكاثر النحل لديه رغبة للتكاثر. لأنه إذ لم تتوفر لديه الرغبة للتكاثر وكانت الأجواء باردة وعواصف وهواء، لن تفلح هذه البيوت الملكية أو التي نقوم أو الكؤوس الملكية التي نضع اليرقات فيها ونضعها في الخلايا المتممة أو الخلايا المربية. فبالتالي المقومات مهمة جدا. مقومات تربية الملكات، الغاية من تربية الملكات هل هي لغرض استبدال ملكات في المنحل، أو لإحداث تقسيمات جديدة، أو لغرض تجاري لغرض البيع؟ فهناك عدة أغراض من تربية الملكات. وكما تعرفون إخواني الأفاضل أن الملكة هي تعتبر أم الخلية، الملكة هي الركيزة الأساسية، الملكة هي التي يعتمد عليها إنتاج أنسال آلاف من العاملات وهي التي تدير الخلية. لولا هذه العاملات وهذه الكم الكبير من الآلاف من العاملات لم تكن هذه الخلايا أو الطوائف مهيئة للإنتاج. فبالتالي الملكة مهمتها وضع البيض حتى توجد لنا هذا الجيش من النحل. لكن نحن لا نريد أي بيض، نريد بيض يحمل مواصفات، يحمل رصيد وراثي جيد، ليس أي ملكة نختارها. ما هي الملكة الأفضل أيضا؟ فنجد أنفسنا أمام عدة ملكات يعرفها الجميع، ابتداء من ملكات التطريد، ملكات الطوارئ، ملكات الإحلال، والملكات التي يتدخل بها المربي ويقوم بتوجيه هذه اليرقات لإنتاج ملكات. أيهما أفضل؟ هل ملكة التطريد أم الطوارئ أم الإحلال؟ نجد أن البعض يعتمد على ملكة التطريد بحجة أن والله النحل هو الذي يقوم ببنائها، والنحل هو الذي يختارها ويرعاها رعاية جيدة وكذا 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 من هذه الأمور. طيب ماشي الحال، ما اختلفنا معك، دون أن نتطرق للرصيد الوراثي لها أو ترسيخ سلوك التطريد فيها. ماشي، النحل اختارها ورعاها رعاية جيدة وممتازة بيوت التطريد، ما في أي مشكلة. لكن أين دورك أنت أخي النحال؟ إذا أردت أن تترك النحل للتطريد كلما شاء يطرد، أين أنت؟ ومتى ستوجد الكثافة النحلية التي تنتج بها عسل أو غبار طلع أو أي من منتجات خلية النحل؟ فبالتالي لا يجوز أبدا أن أترك النحل على سجيته. إذا أردنا أن نترك النحل على سجيته يطرد متى يشاء، خلاص ما في داعي أن احنا نربي ونعمل مناحل وندير مناحل ونقول إدارة علمية معرفية للمنحل وهذه الأمور. كذلك ملكة الطوارئ، أي ملكة طوارئ على أي أساس هذه يبنى هذا الأمر؟ مجرد خلية فقدت الملكة، النحل توجه لبناء بيوت ملكية لا نعرف عنها أي شيء، فبالتالي لا يعول عليها. ملكة الإحلال أيضا البعض يعول على ملكة الإحلال، بيوت ملكية كبيرة وتخرج الملكة كبيرة الحجم وشبيهة للأم وما شابه ذلك. ماشي الحال. هذه الملكات كلها لا تغني عن الملكات التي يقوم النحال ذو الحرفية والإلمام العلمي
بتوجيه اليرقات التي تحمل رصيد وراثي جيد في عملية تربية الملكات. لأنه أنا أسير منحلي، لا النحل يسير النحال، أيهما يسير الآخر؟ هل النحل يسير النحال أم النحال يسير النحل؟ النحال يسير النحل. صح، في أمور كثيرة نتعلمها من النحل، لا بلا شك. هناك أسرار وخبايا لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. مهما تطرقنا في الجانب العلمي في تربية النحل وإدارة المناحل نجد أن هناك ما زال الكثير أسرار وخبايا لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. لكن نحن نعمل بما مكننا الله فيه من خلال العلم والمعرفة والتطبيق في مجال تربية النحل وإدارة المناحل. فبالتالي ما هي الملكة التي تكون في منحلي؟ هذا سؤال مهم جدا. إذن حتى نصل إلى الملكات الجيدة والذكور الجيدة لابد أن يكون لدينا مبدأ التدوين والمراقبة، وتدوين كل صغيرة وكبيرة في سيرورة طوائف المنحل، ومحاولة تمييز الأفضل وتسجيلها في سجل خاص. أسجل مثلا عندي 10 خلايا جيدات، 20 خلية جيدة، هذه نضع المنظار عليها والمراقبة الشديدة عليها في أدائها كما ذكرنا في الملفات السابقة. جودة في الأداء وفي السلوك. هذه الملكات إذا تم اختبارها ونجحت في الاختبار وكان لديها العديد من نقاط الجودة أو من الجوانب الإيجابية وقليل من السلبيات، تكون هذه الملكات هي المختارة التي نقوم بعملية توجيه يرقات من يرقاتها إلى إنتاج ملكات أو للحصول على ملكات، لغرض استبدال ملكات مسنة في المنحل، ملكات متعثرة، لغرض عمل تقسيم، لغرض بيعها، لأي غرض ما. لكن شرط أن يكون لديها رصيد وراثي جيد. لا نعول على أي ملكة لا نعرف عنها شيء. عندما تقول لي ملكة التطريد جيدة والإحلال جيدة والتوريد جيدة، أقول لك ماذا تعرف عنها؟ هل لديك مدونات عنها؟ هل لديك سجل عن أمها، عن جدتها، عن أبوها، عن جدها؟ إذا كان لديك هذا الرصيد إذا كان لديها هذا الرصيد الوراثي ولديك مدونات عنها، فبالتالي توكل على الله ورب منها. طالما أن هي جيدة وأعجبتك في الإنتاج وكانت ممتازة، فلا بأس أن نقوم بعملية التربية من هذه الملكات. طيب، عندما ننظر ونأتي إلى موضوع تربية الملكات، نجد أن تربية الملكات سهلة جدا، ما في مشكلة. الصعوبة تكمن في إيجاد الأصول ذات الرصيد الوراثي الجيد. موضوع تربية الملكات سهل جدا، وهناك العديد من الطرق في تربية الملكات، سواء كانت الطرق التجارية أو الطرق البسيطة التقليدية. فالعلم أوجد لنا العديد من الطرق، ابتداء من طريقة دوليتل، ماكنزي، طريقة المثلثات في الشمع، طريقة نقل اليرقات في الكويسات، العديد من الطرق، أو قص شرايح بها يرقات أو كذا أو كذا من هذا القبيل. طيب، نبدأ هنا في بداية عمل تربية الملكات. ماذا يتطلب مني موضوع تربية الملكات؟ يتطلب مني بعد اختيار الخلية الجيدة التي وقع عليها الاختيار أن نأخذ منها يرقات حديثة فقس عمرها ساعات. العمر هنا مهم، فهذه تعتبر جوانب هامة في موضوع تربية الملكات: العمر والرعاية والاهتمام في الطور اليرقي. فيتم أخذ اليرقات حديثة الفقس بأي طريقة ما، سواء بطريقة نقل اليرقات في كويسات اللي هي تسمى التطعيم، ومن التطعيم أيضا عدة طرق: التطعيم الجاف، التطعيم المبتل، التطعيم المزدوج. طبعا هذه الأمور كلها لا نريد أن نحن نسردها كاملة لأنه لا يسعنا الوقت طبعا، لكن نحاول أن نمر بعجالة على موضوع تربية الملكات وحيثياته. أو قص شريط من هذه القرص به يرقات حديثة، فبالتالي نقوم بوضع بوضع جهاز جنتر. مثلا إذا كان النحال لديه جهاز جنتر، نضع الجهاز الجنتر في الخلية المختارة التي وقع عليها الاختيار أن نربي منها ملكات. قبل وضع الملكة فيه ب24 ساعة مثلا يقوم النحل بتنظيفه والتعود عليه، ثم نضع الملكة فيه لمدة 24 ساعة. بعد 24 ساعة يتم سحب الجهاز ومراقبته بدقة بنظارة مكبرة. إذا كان الشخص نظره قوي
سيرى البيض في الكويسات الموجودة، أو أصل الكويسات الموجودة، أو أساس الكويسات الموجودة في هذا الجهاز اللي هو جهاز جنتر أو نيكود. نجد أن البيضة في يومها الأول تكون واقفة على جدار العين السداسيات. فبالتالي إذا تم وضع البيض نقوم بإخراج الملكة منها، ويؤخذ هذا البيض مباشرة إلى خلية ميتمة. طبعا هناك الآراء كثيرة بهذا الأمر، يعني البعض يقول ننتظر إلى اليوم الثالث حتى تفقس اليرقات، والبعض يقول ننقله كبيض. على كل ما في أي مشكلة، هذه ماشية وهذه ماشية، ما في أي إشكالية. الشرط أن تكون الخلية المربية أو التي نقوم بالتربية فيها ما فيها يرقات ولا فيها حضنة مفتوحة. نكتفي أن يكون بها حضنة مغلقة، رغم أنه بعض الآراء العلمية أشارت إلى وجود يرقات بهذه الخلية المربية أو حضنة مفتوحة حتى تحفز النحل على إعطاء الحضنة الأخرى أو الكويسات الغذاء الملكي. فبالتالي هذه ماشية وهذه ماشية، ما في أي مشكلة، هي كل الطرق تؤدي إلى روما. فقد تم عرض العديد من الطرق في تربية الملكات من قبل الأساتذة الأجلاء ومن قبل الإخوة المحترفين. فهناك طرق كثيرة جدا، يعني طريقة وضع قرص أساس شمعي جديد أو قرص مبني نظيف جيد، نضعه في عش الحضنة، في وسط عش الحضنة للخلية المراد أخذ منها يرقات، أيضا لمدة 24 ساعة، أو يترك القرص إلى 3 أيام إلى اليوم الثالث. يعني بهذه الحالة لو تم ترك القرص إلى اليوم الثالث لا بأس فيه. بس طبعا القرص هذا يتم التعليم وكتابة تاريخ وضعه في الخلية، ويتم مراقبته بعد 24 ساعة حتى يكون لدينا حسابات دقيقة. يعني أنا مثلا وضعت القرص هذا اليوم الخميس الساعة 10 الصبح صباحا، أذهب إلى الخلية هذه غدا إن شاء الله الساعة 10 صباحا، وأرفع هذا القرص وأتأكد تماما هل الملكة وضعت فيه البيض أو لا. وضعت فيه البيض، خلاص نحسب الحسابات من يوم الخميس. يكون عندي الخميس، الجمعة، السبت، يكون مضى 3 أيام فيه. بعد 3 أيام يبدأ هذا البيض في الفقس. ممكن يتم قص أشرطة منه، أشرطة من هذا القرص، ولصقها على حامل الكويسات. يعني نحن نريد نبسط للإخوة جميعا حتى الجميع يربي ملكات، لا يكون هناك صعوبة على المبتدئ. الإخوة المحترفين لا يحتاجوا هذا الشرح، لأنهم يعني مروا بهذا الطريق عدة مرات، العديد من المرات والعديد من المواسم، وأصبحوا يتقنون ويحترفون هذا الأمر، ليسوا بحاجة لهذا الأمر. أما نحن نحدث الإخوة المبتدئين الذين هم ما زالوا على بداية الطريق، ونريد أن نسهل لهم، لا نريد أن نعقد الأمور. فبالتالي لو أخذنا شريط من هذا القرص الذي تم فيه البيض قبل 3 أيام، هنا تكون اليرقات بدأت في الفقس عمرها ساعات. ننقل إلى الخلية المربية أو الخلية المتممة. طيب، ما هي مواصفات الخلية المربية أو المتممة؟ هل يتم التربية بأي خلية أم لها مواصفات؟ بكل تأكيد لها مواصفات. طبعا لها مواصفات، خلية التربية لها مواصفات. فإذا موضوع نقل اليرقات هو يتم نقله بعدة طرق، سواء بأشرطة من الشمع يتم قصها ويتم عمل فواصل بينها بعد لصقها بالشمع، أو يتم نقل اليرقات عبر جهاز جنتر ووضع الكويسات على حامل الكويسات. يعني المهم ان احنا ننقل اليرقات بأي طريقة نحترفها، سواء بقص أشرطة من هذه السداسيات أو الحضنة الموجودة اللي هي فيها اليرقات على وشك الفقس أو فقست عمرها ساعات، أو ننقلها من خلال جهاز جنتر. أي الطرق، كل الطرق كما يقال تؤدي إلى روما. نقلت بقرص شمع، حتى لو نقلت قرص شمع نفس القرص تم نقله ووضع عليه بصمات عشوائية كما تفضل الأستاذ بن دشان أيضا وسوى الطريقة هذه، وسواها أيضا أخ نحال تركي أيضا نسيت اسمه لأنه ضر نقاش بيني وبينه سابقا. فبالتالي المهم أن احنا نقلنا اليرقات إلى خلية التربية. مواصفات خلية التربية: أن تكون خلية بها كثافة نحلية عالية، وخاصة النحل الفتي الذي وصل عمره إلى 6 أيام،
لأنه العاملات ذات الستة أيام أو عندما تصل إلى 6 أيام تكون نضجت عندها الغدد الفكية والغدد البلعومية، وهذه الغدد هي المرشحة لفرز الغذاء الملكي. فتكون هذه العاملات الفتية لديها القدرة لإغناء وإعطاء هذه اليرقات أو الكؤيسات، تعطيها غذاء ملكي بما يكفيها. أن تكون خلية التربية غنية بالتغذية الطبيعية، العسل وخبز النحل. أن تكون خلية خالية من الأمراض وخالية من الفروة. طيب، والفروة لها علاقة بتربية الملكات يا بونس؟ نعم. العقل السليم في الجسم السليم. إذا كان نحلها مصاب بالفروة ونحل تعبان، كيف يتمكن من خدمة هذه البيوت الملكية أو الكؤيسات الملكية؟ فبالتالي تكون خلية غنية بالمقدرات الغذائية الطبيعية، غنية بالنحل الفتي، كثافة نحلية عالية، ميتمة لها 24 ساعة. طبعا موضوع التيتيم ليس شرط، البعض يقوم أو بعض الأحيان نقوم بتربية ملكات في خلية فيها ملكة، لا يوجد أي إشكالية. نضع حاجز ملكي، نحجز الملكة في البيت للتربية، ونقوم بتربية بوضع الكؤيسات أو بوضع الشرائط التي بها اليرقات، نضعها في الطابق الثاني، ما في أي مشكلة أبدا. النحل يشعر بقلة تأثير الملكة الفرموني في الطابق الثاني، فيبدأ بالاهتمام بهذه البيوت الملكية. لكن طبعا الأفضل أن تكون في خلية ميتمة لا يوجد فيها حاضنة مفتوحة مطلقا، حتى النحل يصب اهتمامه بهذه الكؤيسات ويبدأ يرعاها من بداية الفقس. طيب، واحنا ليش أكدنا أنه يكون اليرقة عمرها ساعات؟ ليش ما يكون عمرها يوم؟ ليش ما يكون عمرها يومين؟ نعم، العمر له دور كبير جدا في عملية تربية الملكات. فالعمر اليرقي له دور كبير جدا في تربية الملكات، كما حدده وأثبته أهل العلم أنه اليرقة من تاريخ أو من أول ساعة فقسها لبيضة تحتاج الموجهة إلى ملكة تحتاج إلى 5 أيام حتى يغلق البيت الملكي. كل يوم من هذه الأيام يشكل 20% من جودة الملكة. يعني لو ربنا ملكة على يرقة عمرها يوم، يخرج لدينا ملكات كفاءتها 80%. كذلك لو تم تربية ملكات على يرقات عمرها يومين، تكون هذه الملكة كفاءتها 60%. وقس على ذلك، كلما نقص أو تأخرنا يوم في تربية الملكات وأخذنا عمر يرقي كبير، تكون الملكة ذات كفاءة غير جيدة. وهذا الجودة تكمن في حجم المبايض وعدد القنوات المبيضية، وهذا ما أثبته أيضا العلم في علوم تشريح الملكة أو تشريح جهاز التناسلي للملكات عند اختبار الملكات الناتجة من التربية. لوحظ أن الملكات التي أنتجت من يرقات حديثة الفقس كانت لها مبايض أكثر من الملكات الأخرى، كانت تصل الفروع المبيضية أكثر من 150 فرع، في المبيضين حوالي 300، منها 280، منها 290، منها 300، عدد كبير جدا من المبايض. عكس الملكات التي تم تربيتها على يرقات كبيرة العمر، لوحظ أن هناك حجم المبيض يكون أقل، عدد الفروع المبيضية أيضا تكون أقل. فبالتالي إخواني الأفاضل، لابد أن احنا نكون حريصين دوما على هذه النقطة. طيب، وهذه النقطة من جاءت؟ العلم من أين أتى بها؟ هل العلم ابتكرها؟ لا، العلم أخذها من مراقبة النحل. النحل أيضا يعني لديه ذكاء بهذا الأمر. لو وضعنا يرقات للنحل أيضا نجد النحل يختار اليرقات الحديثة. عندما يحدث تيتيم في الخلية أو تقتل الملكة، لاحظنا فعلا أن النحل يقوم بتربية الملكة على يرقات حديثة. ليش طيب؟ أو كيف؟ طبعا كيف تأكدنا من هذا الأمر؟ تأكدنا من هذا الأمر من تاريخ التيتيم، أن احنا نرفع الملكة من الخلية. مثلا رفعنا الملكة من الخلية يوم 1 الشهر، نجد في اليوم 13 أن خرجت الملكات. هذا إن دل يدل على إيش؟ يدل أن الملكة هذه أخذت 13 يوما في الطور من اليرقة إلى الشرنقة إلى العذراء، ضيف عليهم 3 أيام بيضة، هاي 16 يوما.
فطالما أن الملكة فقست بعد 13 يوما من التيتيم، إذا كانت الموضوع أن النحل اختار أيضا يرقة. لكن في بعض الأحيان أيضا النحل يخطئ، يعني لا نعتبر هذا قياس، لا نعتبر هذا دستور، نقول النحل هو مصدق وهو لا يأخذ إلا اليرقة الحديثة، لا. فلذلك هنا يكمن دور التدخل من قبل الأخ المربي بتوجيه يرقات حديثة العمر إلى تربية الملكات. فبالتالي هنا الأخ المربي الذي ليس لديه جهاز جنتر ولا يريد قص الشرايط من الشمع أو وضع قرص أو كذا أو كذا، هو أيضا يضع قرص داخل الخلية المنتخبة ويراقب هذا القرص إلى 3 أيام. بعد 3 أيام أو في بداية اليوم الرابع يذهب ويأخذ اليرقات حديثة الفقس. يعني أنا وضعت القرص هذا يوم 1 الشهر، يفترض أن يستمر 3 أيام بالتمام والكمال. وضعته يوم 1 الشهر، يبقى 1 الشهر 2 3، أروح صبيحة اليوم الرابع. وإذا قدرت أروح مساء اليوم الثالث أيضا ما في أي مشكلة، ربما أن يكون هناك يرقات فقست، تكون الملكة باضت من البداية في هذا القرص وفي يرقات فقست. لكن للأحوط بروح صبيحة اليوم الرابع أجد أن اليرقات فقست عمرها ساعات. هذه اليرقات يتم نقلها بإبرة خاصة لعملية نقل اليرقات من السداسيات إلى الكؤيسات. طبعا التطعيم المبتل هو يتم بل الكؤيسات بالغذاء الملكي المخلوط بالماء بنسبة 1:1 أيضا، ويتم وضع اليرقة بهذه الكؤيسات. التطعيم الجاف هو يتم نقل اليرقات في الكؤيسات بدون أي غذاء ملكي أو أي شيء. التطعيم المزدوج هو عبارة عن تطعيم عادي، لكن نذهب في اليوم الثاني ونقوم برفع هذه اليرقة بعد وضع حامل الكؤوس في خلية التربية، نقوم برفع هذه اليرقات وإعادة التطعيم مرة ثانية على أساس تكون اليرقة أخذت كمية كبيرة من الغذاء الملكي. لكن عموما هذه ماشية وهذه ماشية، لا يوجد أي إشكالية بهذا الأمر حتى لا تشقوا على أنفسكم. المهم يكون في ضوابط التربية ومقومات تربية الملكات، والخبرة والدراية في عملية تربية الملكات هي الأساس. طيب، بعدما تطرقنا في عجالة على طرق تربية الملكات والطرق التقليدية والطرق التجارية، طبعا الطرق التجارية هي بأعداد كبيرة يقوم الأخ المربي بإنتاج كميات كبيرة من الملكات، وتحتاج منه زراعة سواء بجهاز جنتر أو كذا أو كذا. طبعا جهاز جنتر كما قلت فيه الكؤيسات أو أساس الكؤيسات موجودة، يتم نقلها على الإطارات اللي هي السدبات اللي هي حاملة للكؤيسات. هناك أيضا العديد من الطرق لاستخدام هذه الكؤيسات بوضعها على قرص شمع عادي. توضع على قرص شمع بطريقة مائلة في خلية ميتمة اللي هي خلية التربية، وبالتالي النحل يهتم بها. يعني أمور تربية الملكات إخواني الأفاضل سهلة جدا. تربية النحل أصعب من تربية الملكات، لأنه تربية الملكات النحل هو الذي يتولى بخدمتها ورعايتها. النحال، مهمة النحال هنا هو التوجيه والاختيار. إذا تم التوجيه صح والاختيار صح تنتج عندك ملكات جيدة. الاختيار من حيث الرصيد الوراثي، والتوجيه بالعمر اليرقي، والخلية المربية أو الخلية المتممة كما أشرت أنها يكون فيها كثافة نحلية عالية من النحل الحاضن، مخدرات غذائية عالية، خالية من الحياة من الحضنة المفتوحة. يتم التربية في ظروف أجواء معتدلة حتى تنتج لدينا ملكات. طبعا في عجالة أيضا نقول أن تربية الذكور تسبق تربية الملكات ب15 يوما، لأنه حاضنة الذكور حتى تفقس تحتاج 24 يوم من تاريخ البيضة. الملكات حتى تفقس تحتاج إلى 16 يوما أيضا من تاريخ وضع البيضة. فنجد أن الفارق هنا حوالي 9 أيام. الملكة حتى تنضج تحتاج إلى أسبوع أو 5 أيام بعد الفقس. الذكر حتى ينضج يحتاج إلى 10 أو 12 يوم بعد الفقس. فبالتالي حتى نوفق بينهم نقوم بتربية الذكور قبل تربية الملكات بأسبوعين. وطبعا هذه الأمور كلها تكون في ظروف جيدة. عفوا، الأجواء جيدة، عدم وجود أعداء النحل، وجود الكثافة النحلية، وجود النشاط عند النحل، وجود المراعي.
ليش دوما نقول أفضل ملكات ملكات الربيع؟ لأنها تتربى في ظروف مواتية والغطاء النباتي جيد. فبالتالي إخواننا الأفاضل، ركزوا على توقيت تربية الملكات، ركزوا على مقومات تربية الملكات. يعني لا تقوموا بالتربية العشوائية. زمن العشوائية في تربية النحلة العصرية قد ولى، انتهى. طالما أنه أصبح هناك إدارة علمية ومعرفية في إدارة المناحل، يبقى إذن لابد أن احنا نركز على النقاط العلمية حتى يكون لدينا نحل قوي وإنتاج وفير. لا تشتغلوا بالطرق العشوائية. خلية صار فيها إحلال، يعز بعينك البيت الإحلال وتقول بدي أخذ منها إحلال. خليها صار فيها تطريد، عجبك البيوت الملكية تقول أحتاج أخذ منها البيوت الملكية. لا لا لا، أبدا أبدا. ملكة كبيرة الحجم تعز عليك؟ لا لا لا، هذا الأمر كله لا يعتبر قياس. تقاس الملكة بجودتها من حيث السلوك والأداء. لا تقاس الملكة بلونها ولا تقاس بحجمها، تقاس بالجودة في الأداء والسلوك. وكما قلنا في الملفات الأولى، الحضنة الجيدة، جماعة للعسل، بناءة للشمع، مقاومة للأمراض، مقاومة لأعداء النحل، سروحها مبكر، سرحاتها كثيرة، يعني تكون ممتازة من هذه الجوانب. لا تقيسوا الملكات أبدا على اللون والحجم، كما نرى عند بعض الإخوة يقول ملكة طويلة، ملكة كذا، ملكة صفراء، ملكة شقراء، ملكة سوداء. كل الملكات جيدة. طيب، ما هي ملكة النحل الجيدة؟ حتى نختم هذا الأمر، نقول الملكة الجيدة هي التي يكون بالمقدمة لديها رصيد وراثي جيد كما تحدثنا عنه، وأخذت الرعاية الجيدة في الطور اليرقي. وقلنا الرعاية الجيدة في الطور اليرقي هي أن يتم التربية من يرقة حديثة الفقس، ويتم التربية في خلية ميتمة بها كثافة نحلية. طيب، حتى تحظى الملكات هذه بالرعاية في طور التربية، بعد ما نقلنا يرقات حديثة العمر حديثة الفقس وحطينا بخلية ميتمة، هل هناك حمولة لهذه الخلية؟ يعني عندي خلية مثلا من 10 أقراص كثافة نحلية، أضع فيها 100 بيت ملكي وأقول أنا عندي الخلية المتممة جيدة وفيها خبز النحل وفيها عسل وفيها كثافة نحلية؟ لا يا أخي، ما تضع فيها 100 بيت. يعني كما أثبته العلم طبعا. وطبعا عندما نقول أثبته العلم، يعني العلم أخذ بالأحوط وأخذ بالعديد بالتجارب. وضع مثلا 100 بيت في خلية، وخلية أخرى وضع فيها 50، وخلية أخرى وضع فيها 30، وخلية أخرى وضع فيها 20، وقارن بالتشريح هذه الملكات بعد الفقس. من هي الملكات التي تكون جيدة؟ هل التي تكون في حمولة زيادة عالية أم التي تكون في حمولة معقولة؟ اتضح أن الخلايا ذات العشرة أقراص كثافة نحلية تتمكن من رعاية حوالي من 25 إلى 30 بيت ملكي، وتكون الملكات جيدة وممتازة لا بأس به. فكلما زادت عدد الكويسات الملكية كان على حساب الخدمة المقدمة لهذه الملكات في الطور اليرقي. فبالتالي نحمل على كل 10 أقراص من 25 إلى 30 بيت ملكي، وتكون الخلية ميتمة ما فيها ملكة قبل 24 ساعة حتى يكون لديها الرغبة بالاهتمام بهذه الكويسات أو باليرقات الموجودة بهذه الكويسات، فبالتالي تخرج لدينا ملكات جيدة. طيب، والله هو الموضوع يطول الحديث فيه، لكن معلش نحاول ان احنا في عجالة. طيب، ماذا نفعل بعد فقس الملكات؟ بعد فقس هذه الملكات التي تم تربيتها بأي طريقة يحترفها الأخ المربي، شرط أنه هي تتضمن الأسس الصحيحة في تربية الملكات، وهي الرعاية والرصيد الوراثي. نجد أنفسنا أمام مرحلة أخرى وهي عملية تلقيح الملكات. هل هذه المرحلة مهمة؟ طبعا هي مهمة. هنا يأتي دور الذكور وتوجيه الذكور الجيدة. طبعا احنا لدينا خلايا فيها أصول الذكور، قمنا بتربية الذكور كما قلت قبل 15 يوما من قبل البدء في شروع تربية الملكات، فبالتالي عندي خلايا فيها ذكور جيدة. ممكن أعمل تقسيمات وأنزل الملكات هذه على تقسيمات، يتم إدخالها على تقسيمات سواء كانت في مرحلة البيوت الملكية أو فقسة العذارة، وممكن أقوم باستبدالها بملكات مسنة أنزلها على خلايا أيضا ممكن كبيوت ملكية وممكن كعذارة، ما في مشكلة. لكن منطقة التلقيح يفترض أن هو ما يكون فيها ذكور عشوائية. إذا كانت منطقة التلقيح في نفس المنحل فيفترض أنه نكون قد حيدنا كل الذكور الغير مرغوب فيها في الخلايا الأخرى.
لأنه ممكن خلايا بها سلوك سيء هي توجد لنا ذكور وتشارك في التلقيح، ما في أي مشكلة. إذن الذكور الغير جيدة يتم تحييدها تماما وهي في الطور اليرقي والقضاء عليها حتى لا تشارك في التلقيح. كذلك ذكور الأمهات الكاذبة أو العاملات أيضا يتم القضاء عليها والتخلص منها في طور اليرقي، ولا نترك إلا ذكور الخلايا المنتخبة فقط. هناك أيضا طريقة أخرى، ممكن البعض يقوم بعمل تقسيمات ونقلها إلى مكان آخر للتلقيح، يكون انتخب هذا المكان بعيد عن النحالين، عن تجمع المناحل، فيحمل معه خلايا الذكور مع هذه التقسيمات وهناك يتم التلقيح. فنجد أن طرق إدارة المنحل أو العمل في المناحل هو له العديد من الطرق، ممكن نكون ذكرنا منها البعض وما ذكرنا منها البعض، فحتى لا يقول أحد إن ما ذكرت الطريقة هذه يا أبو أنس أو غيرها، نقول له يا أخي العديد من الطرق كثيرة، والمناقشة أيضا من الإخوة هي تبرز النقاط التي لم يتم ذكرها فيتم النقاش فيها مرة أخرى. الإخوة الأفاضل، أيضا بخصوص موضوع الانتخاب والانتقاء، أيضا أردت أن أذكر نقطة إضافة لهذه الملفات أيضا ضمن هذه المحاضرة، هو موضوع ثمار الانتقاء والانتخاب. طبعا ثمار الانتقاء والانتخاب في موضوع الملكات إخواني الأفاضل، موضوع يعني عمل انتخاب وانتقاء وتقاطعات، هذا مجدي إلى الغاية وتجدون ثماره مجرد الاستمرار فيه، وهذا ما رأينا ثماره والحمد لله كانت واضحة. وأخص هنا أخونا محمد الجراح أبو عرب الغالي جزاه الله كل خير، أيضا تم العمل على موضوع الانتخاب والانتقاء ومتابعة هذه الخلايا واستنباط أنماط جديدة ضمن سلالة النحل السوري، وكانت الإنتاجية وصلت إلى إنتاجية مبهرة يكاد البعض لا يصدقها. وصلت إنتاجية الخلية أكثر من 100 كيلو في العسل، ووصلت في حدود 56 قرص نحل، وكل هذه الكثافة كانت من ملكة واحدة، لأن هذه الملكة عمل لها حسابات من أعوام سابقة بعمليات انتخاب وعدة أمور للتقاطعات سواء بين الذكور أو بين الملكات أو بين عدة ملكات، وكان أخونا محمد الجراح شاهد على هذا الأمر وتم العمل عليه في منحله هو، وكانت هذه النتيجة المبهرة. فنتمنى الجميع أن يعمل أيضا على نفس العمل ويصل إلى مستوى عالي من هذه الملكات المنتجة للعسل والحضنة أيضا. فموضوع الانتخاب والانتقاء هذا شيء مهم جدا جدا، يعني موضوع إدخال ملكات منتخبة محلية من الإخوة المحترفين أيضا شيء مهم جدا. أشوف لي نحال جيد داير باله على نحله، مهتم بمنحله، مهتم بعملية الانتقاء والانتخاب، أشتري منه خلية لغرض التحسين، خليتين لغرض التحسين، وليكن مثلا خلية للذكور وخلية للملكات. يعني أشتري منه الخلية بصرف النظر عن سعرها، زايدة 10 دنانير، زيادة 20 دينار، ما أقول غالية أو شيء. وبالفعل إخواني الأفاضل هذا الأمر الحمد لله توصلنا له من فضل الله سبحانه وتعالى ومن متابعة أخونا أبو عرب الدقيقة والحثيثة لهذا الأمر، وكانت النتيجة مذهلة جدا، يكاد البعض لا يصدقها عندما نقول له وصلت خلية إلى 56 قرص أو 55 قرص، وكانت الإنتاجية فوق 110 كيلو 107 كيلو من العسل. يكاد البعض يعتبر هذا مبالغة ويقول هذا مستحيل يا أبو أنس، أقول له ليس مستحيل، والموضوع موجود، ولديكم أيضا الأخ أبو عرب اسألوه، هو حاضر وقائم كان على هذا الأمر، وكانت النتيجة سبحان الله تبارك الله نتيجة جدا ممتازة. فإذا كل عمل تعمله في المنحل جيد هو يأتي ثماره، فأيضا يجب أن نهتم بهذه الأمور، عملية الانتقاء والانتخاب من كل النواحي حتى نصل إلى سلالات نظيفة أو أنماط نظيفة من خلال نحلتنا المحلية الموجودة في كل الوطن العربي. حياكم الله وبارك الله فيكم جميعا. طبعا بعد ما يتم تلقيح هذه الملكات، إذا تم تلقيح الملكات بعملية الاستبدال فنراقب أدائها بعد عملية التلقيح، ونراقب الحضنة، هل الحضنة مزركشة أو حضنة متراصة أو كذا. طبعا الطرق العلمية لم تترك أي شيء من هذا الأمر إلا وتم قياسه ومعرفته.
صحة الحضنة، جودة الحضنة، مدى قابلية الحضنة للحياة من خلال وجود حضنة مزركشة أو حضنة غير مزركشة، نسبة البيض مثلا. نقوم بعمل حسابات، وليكن مثلا لمدة أسبوع أو 10 أيام، نحسب البيض اللي بيضته الملكة بالقياس مثلا بالإنش أو بالبوصة أو بالسنتيمتر، ضربه في عدد السداسيات مساحة، يعطينا مثلا هذه الملكة بيضت في الأسبوع وليكن مثلا 7000 بيضة. إذن هي كان مستواها في اليوم 1000 بيضة، نجد الأخرى بيضت أكثر، فبالتالي سيكون عندي فوارق. الملكات الجيدة اللي هي تضع من 1500 بيضة إلى 2000 بيضة في اليوم، فبالتالي في الأسبوع ممكن أجد الملكة على الأقل تكون باضت في حدود 10,000 بيضة. طيب موضوع البيض يعني مقرون بإيش؟ طيب موضوع البيض أيضا مقرون بمؤثرات الأجواء، النشاط عند النحل، الكثافة النحلية في الخلية. يا هل ترى في ملكة موجودة في قرصين تبيض نفس مستوى البيض في خلية أخرى 10 أقراص أو 8 أقراص؟ لا طبعا. لوحظ أن الملكة الموجودة في كثافة نحلية عالية ونشاط جيد لديها القدرة أن تضع 2000 وأزيد من 2000 في اليوم. أما الملكة الموجودة على رأس خلية بها قرصين أو 3 أقراص، يكون عش الحضنة فيها بسيط جدا، ممكن تضع 500 بيضة في اليوم، 600 بيضة في اليوم على مستوى الكثافة النحلية في هذه الخلية. فهناك الأمور كثيرة إخواننا الأفاضل، هناك العديد من الآراء، هناك العديد من الحالات، كل حالة لها حيثياتها، كل حالة لها مؤثراتها، هناك العديد من التجارب، وتبقى التجارب تجارب وليست إقرار. إلى هنا نكتفي بهذا القدر، لأن الكلام يطول، وهذا الموضوع الملكات لا يسعنا أن نتحدث فيه لا محاضرة ولا 10 محاضرات، لكن حتى لا نطيل على الإخوة نكتفي بهذا القدر. نتمنى من الله سبحانه وتعالى أن نكون قد وفقت بهذا السرد السريع، وإن كان هناك من توفيق فمن الله سبحانه وتعالى، وإن أخطأت أو نسيت فمن نفسي أو الشيطان. أيضا إخواني الأفاضل، نشكركم على حسن المتابعة والاستماع، ونكون سعداء جدا في النقاش معكم. من كان لديه سؤال أو استفسار أو شيء حول هذا الموضوع فأهلا وسهلا، حياكم الله. نشكر الإخوة في الإدارة والمشرفين، تحياتي لكم جميعا. نتمنى لكم دوما النحل القوي، الإنتاج الوفير، موسم خير إن شاء الله اللي هو موسم 22 للجميع إن شاء الله، يكون خير يا رب على كل الكائنات الحية وعلى مربي النحل جميعا في أنحاء وطننا العربي الحبيب. حياكم الله وبارك الله فيكم. أخوكم أبو أنس النجار، شكرا لكم جميعا.